الله، اللهم صل على محمد وال محمد. يما، ايه هو هذا البيت، اي لين قالوا لهم بابهم احمر. اخذي لي اياها، اريدها من لك مو تدلل. شاربك هاي يما. شوفها البنية. يلا. شوفها هسه. يلا. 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 يا اهلا وسهلا. اقول لك يما، طبينا للبيت الغلط. قليلها قليلها، توهمنا وطلع. يلا. ما تحجون ايش رايدين؟ ترى هسه الخطار اللي قبلكم صاروا تشريب. شلون؟ شلون؟ يما، سمعت مدشري، احنا جينا نخطب، طبينا بيتكم بالغلط. شنو، مو بعينكم بالتعسف؟ يا ابو فاضل، يا بعد قلبي. ما تطلعون من هذا ما تاخذوها. وذلك يعني أنها الناصت ورب الكعبة. والله يا خالو، لو ظل بس بنتك ما اخذها. غصبا عليك. انشب انشب ادبسز، انت شنو اصلا؟ انت شنو تعرف اصلا؟ تاخذها، اتبتس. شنو؟ ايش قالت؟ قالت عليك مطي. يما، ليش تكذبين؟ قالت اتبتس، تردين تسوي مشاكل انت؟ اريد مشاكل؟ انا ما عندي مانع، انا اشكي بس مشاكل ما اريد اسوي، قوة هي. ان سمعتها، ليش تقول لي؟ ما تطلعون من البيت الا تاخذون بالتعسله. هنا وحدكم، انا بديت كفو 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 كفو. اتعصب. اي عافية يما. ايه، وش تسوين اذا تعصبتي؟ لا، شو اسوي غير ابسط منصور. يلا هسه نقول مبروك. هسه اريد اقول لك والله، ترى انا اشرب يوميا نايم بالخياس. اشرب. اخ. وليش تضربينه؟ احنا كلنا نشرب. وانا فرحان كلش كلش فرحان. كان وين جاي من عقلك؟ لا تشرب. يلا نقول مبروك ماما. شنو صار؟ شنو؟ هاي النقطة نقطة. ثم شردي شردي. هذا ليش تضربيه؟ هاي من التسعينات، خلي ولي، يلا يلا يلا. ما وقف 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 وقف. هذا ليش تضربه؟ هذا طالب سادس، خلي يولي. سد ابو جلده.